Coucou. merci. من ربيعة المهم عشنا كاع لي روجيستر هاد الليلة. عرفتي علاش؟ باسكو ما كنسخاش وكيجوني لي كيستيون كيزعموني C'est cool, je comprends. Il faut répondre. كي دايره؟ Ça va et toi? tes enfants ton mari Tu es radieuse تبارك الله اليوم والبارح. شنو les السر؟ اش واقع؟ jus, je fais beaucoup de choses à la fois. Tu as vu, ça se reflète même sur la peau. C'est incroyable. L'énergie. بعدا الانرجي في السبور انا كنت كناخذ لا الكارنيتين باش تعطيني الانرجي وكتشد ليا بيان سور لو كرا كتعطي ليا انرجي اي سانسيرمون بديت دابا هاد لي جو ديتوكس جو سوي agréablement surprise de l'effet لا من ناحيه بعدا الترانزيت انتستينال سي انكرويابل. انا كنت الا ما كناكلش لي غرين دو شيا كنتعرق شويه مي دابا لي غرين دو شيا ملي تاخديهم شربي بوكو دو الا ما كنتيش كتفزقيهم الا كنتي كتاخديهم. لا كنرقدهم كنخليهم في دو لي دو كوكو ولا دو لي داموند سون سوكر وكنرقدهم في الصباح في لو سوار جو لي مونج كوم بودينغ. واخا ماريا عندي لك بوكو د كيستيون غتصبري معايا اليوم غنمحنك بزاف. اليوم قلت لك غنفيتي 37 طون معاكم. هابي بيرثدي دافون سا مي في بليزير ولكن سمحي لي كي قلت لك غادي نعيق عليك صبري معايا داكور. لا سي كول. دابا اولا قولي لي بوركوا شوازير لي جو ديتوكس. دابا انت معروفه في انستغرام بلي جو ديتوكس. بوركوا علاش لي جون علاش حنا الناس اللي ما عارفينش علاش خاصنا نبداو نعرفوا بقيمه لي جو ديتوكس ونبداو نشربوهم علاش؟ Alors, il faut savoir que حنايا de nos jours actuellement كتسمعوني ياك؟ شوفي ماريا عندك تقراي لي كومونتير بقاي مكونسونطري معايا. لا انت اللي عارفه لي كومونتير فوالا. دونك خصكم تعرفوا اول حاجه حنايا في هذا الوقت الحالي on a une carence. سمحيه وي ديال الباسيني كتعرفيها؟ وي ils sont c'est la cousine de Sofia. Oui Sofia en tout cas تقول لي انا صوفيا صوفيا قديره قولي والله بغيت نقول ديال الباسيني اكسيلونت بوغاتا اكسيلونت بوفالا كيديروا دي تروك اكسيلون لي فروماج ايطاليان لي فروماج واعرين. يلا الوغ بوركوا خصنا نبداو نشربوا لي جو ديتوكس؟ الوغ اول حاجه خصكم تعرفوا بان في الوقت الحالي on a une carence en capital minéral. شنو هو لو كابيتال مينيرال؟ Le capital minéral هما les antioxydants, les vitamines, les minéraux et les enzymes. فين كيكونوا هادو؟ c'est de la micronutrition. عندنا la macronutrition اللي هما السكريات، الدهنيات، البروتينات، وعندنا la micronutrition اللي هما les vitamines, les antioxydants, الاملاح المعدنيه و les enzymes. فين تيكونوا هاد لو كابيتال مينيرال؟ تيكونوا في الحاجه اللي كرو اللي خضراء باسكو اون فوا اللي خضراء يعني اي حاجه ما طيباش ياك؟ اي حاجه ما طيباش واي حاجه ما سخناتش في شي اباغي. حنا غنفسروا من بعد. حتى السخونيه ديال لاباغي كتقتلنا هاد المواد هادو اللي هما حيين، هاد لا ميكرو نوتريسيون. دونك الناس ولاو شنو تيديروا؟ ديما مزروبين تاكلوا في الزنقه، تيدخلوا ياكلوا في الدار، تيطيبوا شي حاجه غابيدمون. دونك دوكو عندنا اون كارونس لو كابيتال مينيرال. الا جيتي ديري لي زاناليز لا ماجوريتي دي ماروكان غتعرفي عندهم اون كارونس لو كابيتال مينيرال اللي هما لي هاد الكابيتال مينيرال اللي هما شنو هاد اربعه الحوايج. لي زانزيم الانزيمات هما الماده الحيه اللي كاينه في داك الماء ديال لو جو. الانزيمات علاش كيصلحوا الانزيمات هما واحد الحاجه سي دي موليكول سي دي كومبوزيسيون شيميك اللي كيديغراديو لنا لي ماكرو موليكول هما البروتينات والسكريات والدهنيات لي غراند فامي داليمون هما اللي كيهرسوا لنا باش الجسم تيستافد منهم. دونك هاد الانزيمات الا ما كانوش عندنا ما كتوقعش لا ديغراداسيون، ما كيوقعش الهضم وما كيوقعش الامتصاص، ما كنستافدوش من لي زاليمون. وحنا كناكلوهم في الشلايض مثلا. دابا حنا الشعب المغربي كناكلوا شلاضه بزاف كل نهار عندنا فوالا. حنا جايين دونك تري بيان. دونك دابا فهمنا هاد لا نوسيون بريوريتير اللي هي لو كابيتال مينيرال. داكوغ لو كابيتال مينيرال اللي كاين في هذاك الماء سي دو لو فيفونت، سي دو لو ريش ان كابيتال مينيرال. تفاهمنا؟ الوغ كي قلتي كناكلوا الشلاضه خضراء يا با بروبليم. حنا ما محتاجينش بلي فيبر. علاش؟ غنفسركم. حيت ملي كنشربوا العصير ما كاينش كاين غوبو ديجيستيف، ما كاينش هضم، حيت كيجي فيبر دي هضم. حنا عندنا عصير بدون الياف. كناكلوا لي فروي اي لي ليغوم دونك كناكلوا دي فيبر مع هذاك الشيء كامل. الا كليتي عندك لي فيبر، الا شربتي عندك عصير خالي من الالياف.
D'accord. Deux notions différentes. Boire et manger. On a besoin de D'accord. s'hydrater. On n'a pas besoin de manger. دابا حنا في D'accord. l'hydratation. D'accord? واخا. تبعني ياك؟ دونك لا دابا غادا حنا معاك. دونك انا في l'hydratation كنشرب هذاك العصير اللي كيمشي ديريكتومون كيدير خدمته. شنو هي خدمته؟ حنا لو كور ديالنا كونت il est en repos digestif عندنا واحد لا فونكسيون في لو كور كي ديكلانشي. شنو هي هاد لا فونكسيون؟ هي ليليميناسيون، هي لا ديتوكس. سي ان تيرم ماركتينغ. انا كنعيط لها ليليميناسيون، هي لالا كيخرجوا السموم من الذات على شكل عرق، على شكل تبول، على الشكل الاخر. دونك عندنا 3 سورتي. داكوغ؟ D'accord. دونك tu me suis. دونك دابا ملي كنكون اوروبو ما كناكلش، لو كور ديالي العمليه ديالو انه كيخرج اي حاجه لا فونكسيون إليميناسيون est déclenchée. دابا دابا عندنا حنا انا باغي هو لو كور. داكوغ؟ ملي كتبقاي تعطيه كل مره ياكل لينيرجي اللي كتاخدي من الماكله فين كتمشي؟ كتمشي في الهضم. اور ملي كتشربي العصير كيمشي كيتفرق مع راساتو على وكيتابسوربا ديريكتومون كيتفرق. دونك لو كور كيستافد منه وليليميناسيون elle est soutenue. Donc la fonction qui est déclenchée suite au repos digestif elle est soutenue بالعصير. حيت نفسرك لي سورتي عندنا دو سورتي، عندنا لي غان بور التبول وعندنا لو كولون بور لا غراند كوميسيون. Ça s'appelle les émonctoires. حنا نقولوا les portes de sortie. Les portes de sortie, voilà, on vulgarise. Donc comment on les soutient? On les soutient en leur donnant هذا الماء هذا qui est riche en capital minéral. D'accord. Donc شنو تنعاونوا لو كور ديالنا؟ لو كور ديالنا مسكين انه بحال ما إليميني. فينا. ما يقدرش يبقى خدام 24 ساعه على 24. الا كل ساعتين عطيتيه ياكل ويسرط ويهضم فوقاش غيدير ليليميناسيون؟ فوقاش غيدير الميناج؟ دونك كيوقعوا هنا اللي كيجمعوا الترسبات وكيوقعوا المشاكل لداخل اللي ما كنشوفوش حنا في لي زورغان. حيت علاش؟ حيت الا لو فوا ما دارش النيطواياج ديالو، ما دارش الميناج، ولي غا ما داروش الميناج، داكوغ؟ هنا فين كيوقعوا لي كونجيستيون. هنا لو روبو ديجيستيف شنو كيعطينا؟ كيعطينا ملي كنكونوا صايمين. علاش ربي عطانا رمضان وعطانا الصيام؟ باش داك لو كور حتى الا ما عطيتيهش انت الراحه هو عطاها ليه باش كتوقع لا ديتوكس فوا، باش كتوقع تصفيه الذات من السموم. اون اي اوبليجي ديليميني لي ديشي. ايماجين طارود الزبله تبقاي تعمري وما يخواش، ما يمكنش. شنو غيوقع له؟ ما يمكنش. دونك حنا اون ا بوزوان ديليميني لي ديشي. لي ديشي هما لي توكسين، هما ملي كنصوموا كتوقع العمليه ديال لا ديغ اون جينيرال في الحياه ديالنا. حنا كناكلوا الا كلينا اكثر من القياس كيولي عندنا الشحمه هي لا غريس فيزيرال اللي كدور لنا بلي زورغان. الا ما صمناش بلا رمضان، الا ما صمناش دو طون زون طون داك ما كتوقعش داك العمليه ديال لا ديغراداسيون ديال داك الشحمه وديال السموم اون جينيرال. دونك تيبقاو كتبقى شحمه على شحمه على شحمه. والله يحفظ الا كانوا حتى خلايا خايبين ما كياكلوش بعضياتهم الا صمتي، كيبقاو كياكلوا حتى كتاكليهم تيتولي نوغي. دونك رمضان ربي عطاه لنا كاينه حكمه ديال لا سونتي وحكمه اللي هي دينيه. بيان سور هادشي كلشي تيعرفو سي ان كلاسيك. دونك حنا انا جاكومبان لي جو د ليغوم بار لو جون انترميتون باش كندير لي دو اون ميم طون. شرحي لي دابا اون جورني مثلا انت غتبداي لو جون انترميتون مع لي جو د ليغوم، شرحي لي كومون سا سباس. Alors, très bien. Donc, Anna, par exemple, حبست الماكله مع 19. D'accord? L'objectif ديال le jeûne intermittent, Anna, بالنسبه ليا, c'est pas la perte de poids en soi. Parce que الواحد ما يبقاش يفكر في la perte de poids. C'est pas le plus important. Le plus important هو الصحه. La perte de poids comme résultat final. Mais ما ناخذوهاش comme un objectif هو الاولاني. نفكروا في صحتنا. Parce que si on est en bonne santé, le reste va suivre. Bien sûr. De 1. De 2, l'objectif de le jeûne intermittent هو réduire le nombre de repas. إلا كنت في 4 repas غنولي في 3 ولا كنت في 3 غنولي في 2. Accompagné des jus de légumes. Alors une journée avec moi غنفسرها لكم. J'arrête de manger à 19h, je reprends à manger à midi. 16 heures de jeûne. 16 heures. À 16 heures parce qu'il a été prouvé scientifiquement qu'un corps bénéficie de le repos digestif après 16 heures de jeûne. 16 heures فما فوق. بالنسبه للناس اللي عاد غيقولوا بسم الله وما عمرهم ما داروا هادشي يقدروا يبداو ب 12 heures.
il faut savoir que عندنا الليل معاونا دونك غنعسو غنرتاحوا دونك تيبقى لنا غير داك الصباح دونك داك الصباح مولفين تنفيقوا خصنا نديماريو الموتور نورمالمون. واخا سؤال الماء فينا ما وصلتش. Alors, tu peux boire de l'eau. Tu peux boire de l'eau ou tu peux boire des tisanes, tu peux boire du thé, tu peux boire du café, mais sans sucre. C'est un jeûne hydrique. Ça s'appelle صيام المتقطع ولكن عندك الحق tout ce qui est liquide sans sucre. هادي دو انا ما كنديرو بلا ماء ولفت صافي 5 ans que je fais ça donc c'est devenu mon mode de vie. Donc de 19h à midi on peut boire de l'eau, tisane, des trucs sans sucre. À midi, qu'est-ce que tu vas manger? Alors, à on midi, peut faire du sport, il n'y a pas de souci le matin, c'est-à-dire même à Wakli, on peut faire du sport. L'idéal pour les gens qui veulent perdre du poids, c'est de faire leur sport le matin. Et crois-moi qu'ils auront de l'énergie. S'ils ont une alimentation saine, équilibrée et qui prennent le jus de légumes, ils vont puiser dans les réserves des lipides. D'accord. Alors, à midi, أول حاجة كنفرق صيامي بلو جو د ليغوم بحال في رمضان. لي جو د ليغوم هما اول حاجه كنعطي لو كور ديالي. انا داك سمح لي خصهم يكونوا دي ليغوم بيو دو بريفيرونس. لا فيريتي انا لا نوسيون دو بيو ما كنعترفش بها باسكو نقدر نكون انا كندير البيو وجاري ما كيديرش البيو. لا نابرياتيك بور لا سينير خصك 200 عام ولا 300 عام. موا سكو جو ريكوموند ما صداش لواحد راسو. انا كنمشي للمارشي نورمال كنشري لي ليغوم ديالي كنجي كنرقدهم. كاين 36000 مانيير دو لي لافي. الماء والخل هذاك المهم سي ساهل راه كاين كلشي في انترنت ولا يقدروا يسولوني نجاوبهم يا با بروبليم. كديري الماء والخل في لي ليغوم ديالك افون لي زيتي؟ كندير الماء والملحه كنرقدوا 10 مينوت تعلمتها من هيلتي باي لبنى كنرقدوا 10 مينوت اكزاكتومون كديروا الكرونومتر حيت الا فتوا 10 مينوت كيعاودوا يرجعوا شيميكمون بارلون الملحه ترقيده 10 مينوت وكتشلوهم مزيان كتحيدوا منهم كلشي وكطحنوا سون بروبليم. ما تبقاوش تسطعوا راسكم بالبيو باسكو اون ني جامي سور دو لا نوسيون دو بيو سي ان تيرم تا هو شويه ماركتينغ. واخا لو جو د ليغوم شنو هو اختي اش فيه شنو هو لو جو د ليغوم؟ Alors le jus de légumes à la base فيه des légumes, des plantes vertes et un fruit. Un fruit. كونوا فاهمين c'est la condition ديال le juicing parce que les fruits sont riches en sucre en fructose ياك et déjà le fructose خصكم تعرفوا واحد القضيه باش le corps il assimile le fructose il doit être dégradé en glucose. le fructose ماشي ديريكتومون حيت خصكم تعرفوا بان لي موليكول راه ما كيجيوش تاسيميلاو راه كاين واحد لو بروسيسوس شيميك واحد لو ميتابوليزم اللي هو طويل باش توقع لا ديغراداسيون والهضم باش كيوصل لينا وكنستافدوا منه. دونك الا كثرتوا من الفركتوز غديروا الشحمه في الكبده. سي لي باتو سي لي معليش سي با غاف مشاتك واخا. دونك دابا لو جو د ليغوم مثلا اش غندير كوم ليغوم؟ عطيني موديل. انا ما لاستياتوز اسمح لي لاستياتوز ايباتيك سي الشحمه في الكبده سي داك سي لي زورغان ديالكم غيدوروا بالشحمه بحال الناس اللي كياخذوا الفروي ما كيتعشاوش كياخذوا ان بلاطو دو فروي ابري 17h سي انتردي راه سي بري موفي. وقتاش واخا داكور وقتاش نقدر دابا نعزل جادور لي فروي يمكن ناخذوهم في لو بتي داج تاخذيهم في لو بتي داج. بلاتي سمحي لي مريم سمحي لي صبري معايا انا بحال انا جو سوي كوم تو الموند واخا بلاتي لو جو د ليغوم اللي غنفطر به الصباح اش غندير؟ عطيني ان اكزومبل. Alors, c'est toujours des légumes de saison. غتحترموا les légumes de saison. Les légumes غتمشي للمارشي غتشوفي شنو كاينه الباربه بحال دابا الباربه نعطيك مثال. الباربه في ليفير كاينه باربه بلديه وفي ليتي كاينه الباربه روميه بجوجهم مزيانين يا با بروبليم. حنا كنحترموا لي الباربه مع اش غنزيد؟ الباربه ملي ديريها غديري معاها الباربه ملي غديريها ديري معاها الحامض. علاش؟ حيت il suffit pas de manger ou de boire les aliments. Il faut une biodisponibilité في لو كور. شنو هي لا biodisponibilité؟ هي l'assimilation. بحال دابا الكالسيوم الا كليتيه وما عندكش لا واحد الماده ما عندكش لا فيتامين دي il va pas être absorbé. il va pas être fixé. واخا سمحي لي واحد القضيه دابا البيت خاف شحال ندير 10 2 3 وانا عزيز وحده صغيره ولا وحده كبيره على جوج. باغ اكزومبل انا كنشرب لو جو اون فامي كندير باربه وحده كبيره وحده صغيره حيت انا وراجلي وجوج وليداتي
دونك الا كنت انا بوحدي غندير اون بوتيت بيتخاف. اون بوتيت بيتراف. الا عندك لي فوي دو بيتراف ما كيتلاحوش، شي حاجه ما كتلاح في لو جو، كلشي حتى الورقه كنستافد. البابا كلشي كيدوز. انا الخضار كيخبي ليا ورق البسباس الطوال اللي كيعطيو البهايم. آه. لا سميتو لي فوي دو بيتراف حتى حاجه ما كتلاح، كلشي كيتستحم. الوغ الباربه غديري معاها الحامض باش تستافدي. شحال الحامض؟ نص حامضه ولا حامضه الا كانت صغيره. داكور. نص حامضه باش ما يجيكش لو جو قاصح في الحموضه. انا جي لابيتود دو بوار لو سيترون. قلتي لي البارح ملي تلاقينا ان الحامض نقشر لها غير القشره الصفراء ونخلي القشره. الوغ لي زاغروم كاملين لا بو بلانش حيت فيها كلشي كاين، داك لا بو امير كديرها في هذاك كتعطيك تيهبط واحد لو جو اونكتو. جربي لو جو دورانج واخا ما كنصحكش به باش تشوفي الفرق بلا بو بلانش في ليكستراكتور وتشوفيه ماشي بحال العصار. علاش قلتي ما كتنصحينيش بجو دورانج اختي؟ حيت حبيبتي كتشربي السكر، بريفير تو مانجي اورانج. بلاتي حنا غادي دقه ما كاين لي جو دو فروي سون انتردي. ما ضر نساه. هذه هي الحياه. قطعي صافي. ما جاتنيش هاد الهضره. قالت لك ناري الحياه. واخا داكور اون بيتراف اون بوتيت بيتراف ان سيترون صغير. Persil, il doit faire partie toujours de vos jus. C'est la reine des plantes vertes. C'est la plante la plus riche en vitamine C. واخا كميشه ديال البيرسيل. كميشه. اوكي. راه كتشوفيني ديما في لو جو كتشوفيني كنحط كميشه هكا كتهبط ربيضه. البيرسيل ما تخافيش منه، سي اون بلانت ريش ان فيتامين سي. سي تري بينيفيك بور لي غان. الناس اللي عندهم مشاكل في لي غان الحجر كيديروا، اللي ما عندوش كاع ليكستراكتور راه كاين اللي كيدير هذاك الماء وتيطيب المعدنوس وتيشرب الماء. سي تري بينيفيك، ما تخافيش من المعدنوس، ديريه ديما في لو جو. زيديني اش نزيد على البيتراف سيترون بيرسيل. طريف ديال سكينجبير فري، الخرقوم فري، هادشي كله خصو يكون عندك. عندي جانجومبر فري الخرقوم لا، كان عندي اون بودغ ديكسل. لا الخرقوم فري بحال السكينجبير ولا دابا موجود في المغرب عند مول العطار، دابا نصيفطك عنده. اش ندير طريف السكينجبير. طريف ديال السكينجبير ولا وحيده الخرقوم حيت داير بحال الصبع صبيه. داكور عرفتو داكور اوكي. هذاك الوغ غتقدري ديري اللي بغيتي مع الباربه. الوغ نوعي، ديري كاروت، ديري بوافرون روج. بلات ويلي Poivron rouge, c'est le légume le plus riche en vitamine C. في l'hiver, كاين واحد العصير سميتو PPA. Poivron, persil, agrumes. باش كتوجدي ليفير اكتوبر نوفمبر ديسمبر كتبقاي تشربي هاد العصير وكتبقاي تزيدي عليه كل مره دي شوز، مي سي لا باز بوغ بريفونير الله يستر لي مالادي ديال ليفير. راه كلشي كيتروح، كلشي كيضربوا البرد، دونك بوغ اميليوري طون ايمونيتي وتطلعي طون ابور ان فيتامين سي. باسكو خصك تعرفي واحد القضيه، لا فيتامين سي لو كور ديالنا ما كيصنعهاش، عارفه؟ وي pas synthétisé par le corps. Donc on doit l'apporter tous les jours. Comment tu l'apportes? La vitamine C خصك تعرفيها بان سي اون فيتامين تيرموسنسيبل. شنو هي تيرموسنسيبل؟ تشوف الشمس كتمشي، ماشي الشمس، لا تمبيراتور. الاشعه لا تمبيراتور نيمبورط كيل تمبيراتور، الا سخنات الا بردات الا هذا. دونك elle est très sensible. donc la manière اللي غتقدري تستافدي من لا فيتامين سي هي ليكستراكتور، هي الفلفله الحمراء. داكوغ؟ الفلفله الحمراء كي تجي في اون جو elle est bonne. غدا ديري، شوفي غنصحك تاكسبيريمونتي ليغوم باغ ليغوم، ياك؟ شريها بلديه، ما تشريش الكبيره الغليظه. لا مكوره. شري، لا ما تشريش مكوره، شري الطويله البلديه. ودابا جيت ندير لها اللوحه. لا ديريهاش لا بس عصريها كاع على ما تشري البلديه. داكوغ؟ انايا نصحتك دابا لا بروشين فوا ان شاء الله تشاشيت البلديه، قولوا عطيني فلفله حمراء بلديه. الوغ الفلفله حمراء اون ايفير ولا بلا ليفير. شوفي في كورونا علاش الناس عولوا، عاد بداو كيتقاتلوا على بوغ اميليوري ليمونيتي. ها الفيتامين سي، ها لو زانك. الوغ كو ليمونيتي سا س ترافاي سور توت لاني. راه ما تنخدموش ليمونيتي سيمانه ولا شهر ولا شهرين، راه سي دو ترافاي ا لون تيرم، راه تنخدموا الحياه. فوالا. دونك عندنا ان كابيتال بحال كتخبي شي فلوس لدوير الزمان. كابيتال سونتي، كابيتال سونتي ما كيتباع ما كيتشرى. وفهمنا في كورونا، جيسبر كو لي جون لون كومبري. عاد الناس ولاو كيقلبوا وكي سانتيريس، الوغ كو نورمالمون ليمونيتي سي مهم. واخا ما قلتيش ليا دابا بهذاك لو جو ديال لا بيتراف والسيترون بيرسيل وجانجومبر، فين هو لو فروي وستاتشي؟ سيترون سي فروي، ديري ليمونه ولا ديري تفاحه. وتفاحه شري داك التفاح كي ريش اون انتي اوكسيدون، داك لا بوم كالا، ماشي داك الصفر الخضر، داك الحمر، داك الحميمر.
عرفتي راه تيكون دابا من لو موا د مي حتى لسبتمبر كيكون هو وهذاك شويه الخضر اللي شريت اسيدولي. له اه وهذاك الخضر لا اللي شريت له شربيه، انا نصحتك حيت الاخر اللي غير شون انتي اوكسيدون. قولي ليه آه. بوم كالا، راه كيعرفوه هما لي واخا فروي قولي الكالا. واخا قولي لي دابا هذا صافي هو عندي ان جو بوافرون روج بيرسيل اغروم. كونت اون بارل داغروم نقدر ندير مثلا البومبلوموس. كيسكو تو مو كونساي ها حنا البومبلوموس؟ وصلنا رمضان كامل كنداير على البومبلوموس، حيت كي يجي بومبلوموس فيه واحد لونزيم اللي كتعاوننا في لا ديتوكس فوا. وفيو كو في رمضان لوبجيكتيف الصيام هو نقيو لو فوا، دونك اون لاكومبان بالبومبلوموس. اغلبيه العصيرات ديالي اللي درت في رمضان درت البومبلوموس. مي باغ كونطخ الناس اللي عندهم دي تريتمون ميديكامونتو يسولوا لو ميدسان، حيت البومبلوموس دي فوا il est déconseillé مع لي تريتمون. داكوغ اوكي استاذ دابا جي وخلي ليه عاد دونك خلي هاد ليه لا بو البيبي بلانش، توجور لا بو بلانش ديال لي زاغروم ديما حنا نقشروا داكشي الفوقاني ونخليو لابو البيضاء اللي تحت فوالا البيضاء اللي تحت من سميتو. اكزاكتوم. واخا دونك هاد بوافرون روج بيرسيل اغروم نقدر كل مره ندير اغروم في شكل، مره ندير ليمونه، مره ندير بومبلوموسه، مره ندير حامضه. انا جايه الهضره هذاك الشيء قبيله قلت لك دو سيزون. دونك في ليفير كاين الليمون وعندنا المندارين. المندارين سي تشوري سي تري بون. غزال في العصير. الشيمبل سؤال كيدير دابا سمحي لي دابا وي. بوافرون روج بيرسيل اغروم شحال غندير؟ ندير ان بوافرون ولا دو؟ لا كل حاجه تندير اون بياس، حيت il faut pas oublier quelque chose. الا درتي جوج مندارينات راه فيها الخير والكفايه، مع بوافغون مع المعدنوس كتعطيك 500 مليلتر. الا عندك ان بون اكستراكتور ما كيجيش داكشي كثير، عطيني كاس بركه، كاس كافيني. 500 مليلتر مزيانه 500. داكور عندك الكاس اللي كيتخوالك فيه العصير فيه العبار وي في العبار 500 مليلتر سي اكسيلون. واخا ولا ما عطانيش بزاف ديال الماء. باغ اكزومبل انا عندي ان اكستراكتور كي ني با، انا ما عنديش داك ديال 10000 درهم، عندي ديال مولينكس. ماشي 10000 dirhams, détrompe-toi, 5500, tu as un bon extracteur. 6000, tu as un très bon extracteur, il n'y a pas de problème. On est d'accord que c'est un investissement. دابا انت خليك انت في الاكستراكتور ديالك امورتي، قطعي ليه طريفات صغار كوم جتي دي باش تهلاي فيه. اي حاجه كنشريوها خصنا نتكيسوا عليها كي كيقولوا واخا يكون غالي خاصنا نطلعو فيه. فوالا حج على حميه، تكيس على حميه تيجي عليه. واخا دونك قلنا بالنسبه لهاد البي بي ا نشوفوا لي زاغروم ديال لا سيزون. ديما حنا على لا سيزون. واخا هو ما خرجش ليا بزاف ديال الماء، ما عطانيش بزاف. 3 موا سي زعما سويفون مون اكسبيريونس. الا درتي حامضه ودرتي جوج ليمونات ودرتي فلفله ودرتي المعدنوس tu auras un bon jus même qui dépasse. دابا ندير حامضه ولا مثلا ندير دو بومبلوموس؟ لا ان بومبلوموس غيجيك مجهد. انا كندير غير نصيص، كندير بومبلوموسه كتكون كبيره. كندير باغ اكزومبل نص بومبلوموسه وليمونه ونص. انا سو ماتان جي بو 700 مليلتر. شوفي ملي تخرجي شوفي لا ستوري ديالي تاع الصباح راه غتكون باقا كاينه. الوغ انا وراجلي 3 ليمونات، يعني ليمونه ونص. واخا صارده كبيره قسمناها وحامضه والمعدنوس. والله الا عطاتني اكثر من 600. داكور مزيان. مثلا كاين دابا البسباس، كاسكو تو مكونساي في لو جو البسباس اش ندير؟ الوغ غنفسر لك بعدا البسباس شنو هو. البسباس لي جون كي اليت، لي جون كي اون دي غاز، سي ان انتي انفلاماتوار باغ اكسيلونس. سي ان ليغوم كي accompagne tout l'hiver. D'accord. Et il faut pas oublier les tiges كفنو. يقول لي الخضر ديالك كيبدا يجمعهم لك. انا راه ما كيفهم والو. كندي كوربه كيسحبوها عندي البقار وداك الشيء وكيلهم على حسابهم نتوما. داكور. il est très bon le fenouil. فيه واحد الطيبه زوينه بحال ديال النافع. جادور فوالا. واخا دونك غادي ندير بسباسه وحده، اش نزيد معاها؟ الوغ بسباسه وحده راه كثيره. الا كنتي كتشربي انت وكلكان افيك توا لا ميزون بسباسه، حيت البسباسه كتكون تبارك الله كبيره. ولا كانت صغيره انا شريتو بيو صغيور. اختي انت من صحاب البيو. Je sais, mais je sais que beaucoup de gens me disent. Tu achètes d'où? Des fois, j'achète les domaines. ضربوا عزه ولا غير في الانفيل مزيان. فاش ما تسطحت كنتقدا من عند لي دومين. واخا تري بيان. دونك البسباسه الوغ هذاك البيبي اللي دويت لك سمح لي تيجي زوين مع البسباس. الباربه قلت لك ديري مع البسباس. اوكي دونك ندير فنوي بيتخاف وشنو ثاني؟ بيرسيل، سيترون، جانجمبر، تفاحه ولا ليمونه.
التفاحه كتجي زوينه مع البيتراف. انا راجلي كيعجبو هاد البيتراف بون اوكي جانجومبر سيترون بيرسي. دابا هذا غيعطيني عبر كاس، غنشرب هذاك الكاس مع 12. واش غندير؟ وكاس واش ديال 200 مليلتر ولا نص سيترون؟ نص سيترون اي بيان داكور. حنا كنهضروا على نص سيترون ياك، ما عطانيش نص سيترون نزيد شي ليغوم واحد اخر حتى يعطيني نص سيترون ياك. غير ما تكثريش من لي فروي باش ما تاكسبلوزيش لانديس غليسيمي، فهمتيني؟ صافي جي كومبري لي فروي نتكيس عليهم، ما نعيقش ندير ان فروي شي الاخر نكملو بلي ليغوم. فوالا مازال الماندارين باغ اكزومبل tu peux profiter parce que فيهم وحدين qui soutiennent la glande surrénale. المهم bref il y a beaucoup de bienfaits dans la mandarine, ou la mandarine c'est rapide. الرمان الفريع ديال الرمان الا بغيتي شي جو هاي ليفل في لا ديتوكس هي ديري ليا رمان مع الباربه. دابا ما كاينش رمان ان شاء الله فاش يجي دا ليفير. ليفير الهاي ليفل هي الباربه والرمان ولا موف البقوله او ليليميناسيون كي دايره. اجي نقول لك هذاك هذاك مثلا لو غرين اللي كنديروا فيه، نقدر ندير واحد القبيطه ديال لي زيبينار ياك. انا مازال نهضرك على لي بلونت فيرت. الوغ لي بلونت فيرت توجور دو سيزون. الوغ دابا كاينه رجله بور بي، رجله وي رجله عرفتي ماشي فيها دي لا فيتامين لي زانتي اوكسيدون. عرفتي الناس كانوا غير كيقطعوها وكيلوحوها، عرفتي لي بيان ديالها راه نبقى ندوي لك حتى الغدا في الصباح. اوكي ندير لا الرجله غاتباش شي هاد لا بيريود كامله اللي كاينه ديال رجله دابا من كتوصي عليها مول الخضار حيت ما كيتباعش ليه بزاف. دونك انا كيجيبها ليا من متى لسبتمبر. تو بروفيتي الرجله راه فيها شوفي فيها دي موسيلاج، فيها بحال الوي فيرا داكشي مخنن. شنو سميتهم هادوك؟ سميتهم دي فيبر سولوبل. شنو هي السولوبل؟ كيدوبوا لينا حيت كاين لي فيبر انسولوبل هما اللي كنحيدو كيمشيو من ليكستراكتور كيخرجوا. هادو سولوبل كنعيطوا لهم لي فيبر الغويال هادو ديال الرجله. طوب ديال الطوب ديال الطوب. علاش كيصلحوا هاد لي فيبر؟ بغيتي الزليقه باش تكرطي وديري النيطواياج انترن. الزليقه كاع داكشي اللي كيبقى لاصق في لي باغوا كتزلقوا لك الرجله، كتزلقوا لك البقوله. داكور غادي ندير اون بوت، ندير واحد الكمشه ديال الرجله ما تخافيش غير ديري هادشي زعمي فيه. داكور الرجله معاش كتخلط؟ الرجله الوغ لي بلونت فيرت كديرهم مع لي انا قلت لك لي بلونت فيرت دو سيزون، لي ليغوم دو سيزون اي ان فروي. ما عندك فين تدوخي نتيا نوعي كوم تو فو. وكل مره جربي ان غو. مره ديري ان جو اورانج، مره ديري ان جو مارون. لو بي بي ا سي ان جو مارون. مره ديري ان جو روج فيه لا بيتراف. سبحان الله العظيم لا بيتراف حاجه ما كتقضي عليها. مي يفو سافوار الا كثرتي من الكلوروفيل من لي بلونت فيرت اي برين لو دوسو كيجي خضر. مرة ديري لو جو غير دو كاروت. ديري كاروت épinard orange. les épinards ما فيهمش المذاق سي نوتر. اي لي épinards فاش كتمشي لنا البقوله ومازال ما جاتش الرجله كنديروا لي épinards حيت هما اللي كيكونوا سبحان الله العظيم بين هاد لي دو سيزون. دونك سي ما كيخليناش سون لي بلونت فيرت. كتقادا وحده كتولي وحده، كتقادا وحده كتولي وحده. سبحان الله. وبيان سور في هاد لي جو هادو مره ندير الخرقوم عواد، مره ندير طريف السكينجبير ياك. جو راجوت توجور شي لعيبه. اكزاكتومون اي تو ني با اوبليجي دو فير توجور. شوفي الواحد تمشي مع السهله. الا ما عندكمش شي حاجه راه سي با غراف. كل مره تنديروا شي حويجه. اي تو بو راجوتي ميم لي سوبر فود لي بودر اللي كتسالي. عندي جليزي. Tu peux faire maca, tu peux faire l'ashwagandha, c'est un antidépresseur. شوف معلقه مورينغا يعطى الله لي سوبر فود اي سا دون دو لينيرجي على حسب لوبجيكتيف شنو عندك. واش بغيتي لينيرجي، واش tu n'es pas bien, واش tu veux booster ton système nerveux, ton système immunitaire. Donc ça dépend des besoins de chacun. داكور مزيان. واخا دونك دابا نكملوا في لا جورني. نكملوا في لا جورني. ها نشرب داك شحال غادي نشرب؟ كاس كبير كاس صغير؟ السيترو 500 مليلتر. دابا غنبقى لك اجي نسولك واحد السؤال. الا كنت بوندون وصلت 12 وانا باقي كندير السبور نقدر نبدا نشرب داك لو جو؟ بيان سور فرقي صيامك. هي الا فتي 16 ساعه ماشي مشكل سي بينيفيك، مي 16 ساعه الله يجعل البركه. اوكي دونك ها نشرب نص سيترو ديالي دابا انا 500 millilitres. Après le jus, s'il te plaît, tu attends toujours 20 minutes minimum avant de manger. باش لو جو كيدير الخدمه ديالو كيمشي كيتفرق كتوقع لابسوربسيون و لو كور كيستافد. داكور اوكي. هذيك على ما دوشت
Ouais, ديك انا ما Très bien. دوشتي 20 هي minutes هذيك jusqu'à 30. Donc, le premier repas, اوكي. أنا personnellement, ما صحياش بالفطور. Donc, أنا mon premier repas, واخا ناكلو في الوحدة، كنفطر، ما كنتغداش. Mais, إلا بغيتي تغداي، المهم un repas. Qui dit repas dit mâché, dit fibre. Donc, les gens اللي كيسولوا علاش كنضيعوا les fibres, le jus de légumes, on ne cherche pas les fibres, on cherche une eau avec un capital minéral. On ne cherche pas les fibres. D'accord? واخا سؤال Oui. دونك مثلا الفطور، واحد السؤال ديما كيضرني في راسي، شحال عندنا من الحق من بيضه في النهار؟ سيتادير انا جو سي جوج بيضات سي بيان، جوج بيضات سي تري بيان. انا كناخذ لي زو بلدي راك عارفه في الطريق كيبيعوا التربوزه، دونك جو بو اون بروندر 2 زو بار جور سون بروبليم. يا با دو بروبليم. شوف سي اون فوس ايدي اللي كيقول لك البيض سي با بون، هذا او كونترير البيض سي تري بينيفيك وفيه فريمون دي المهم لا كومبوزيسيون سبحان الله العظيم مانيفيك ديال البيض، ما تخافوش منها. ما عندكش بروبليم دو كوليسترول؟ الحمد لله صافا تو va bien. صافي دونك tu peux te permettre. دونك هاد الفطور ولا الغدا اللي غناكلو اون الدغوا دو مونجي سكون فو. Alors, très bien. Il a درتي ليا le jeûne intermittent, بديتي le jus de légumes, l'idéal c'est 2 repas parce que نفسك غتاكلي في 12 ياك، وغتفطر غتاكلي في الوحده ياك، غتسناي الا بغيتي تعاودي تاكلي شي حويجه غتسناي واحد 4 السوايع باش ما كيوقعش التخمر. Tu peux manger les fruits jusqu'à 17h. Donc, يا إما غتاكلي les fruits في الفطور، يا إما غتاكليهم comme collation. واخا بهذا السؤال ديما كيضرني في راسي. دابا انا في الفطور نقدر مثلا نقطع بطيخ دلاح اللي بغيت، بانان، اي حاجه تشهدت لي خاطري ناكلها في لي فروي، ناكل البيضات ديالي، يعني غناكل على خاطري في هذاك لو غوبا. ماشي مشكل، غتاكلي شوفي توجور دون طون اسيت. il faut que tu vois est-ce qu'il y a un équilibre alimentaire. c'est-à-dire دابا انت خديتي لا ميكرو نوتريسيون، صافي ساليتي العصير، طرقتي داك المسمار، داكوغ، خديتي شي حاجه حيه فيفونت، وي ساليتي، بقى لك لا ماكرو نوتريسيون. شنو هي لا ماكرو نوتريسيون؟ هي لي بروتيين، لي ليبيد، لي غلوسيد. شنو هما لي غلوسيد؟ السكر. دونك glucides, انت غتاخدي لي فروي، انت طرقتي مسمار لي غلوسيد، داكوغ، لو سكر ناتوريل، داكوغ. ها انت خديتي البيض راه فيه لي بروتيين وفيه ان بو دو ليبيد. Oui, qu'on en a besoin. Le corps a besoin de lipides, bien évidemment. Alors, خصك تاخدي du bon gras. شنو هو لو بون غرا؟ تاخدي شويه الكركاع، تو سكي اولياجينو غتزوقي. نهار تاخدي الكاجو، نهار تاخدي الكركاع، ما تكثريش من لي اولياجينو، سي تري كالوريك. لا حفينه سي بوكو، حفينه سي بوكو. باغ اكزومبل 2 كركاعات، 3 الكاجويات، ماشي تغلقي لي فوالا. باسكو علاش؟ حيت الا جيتي تشوفي داك لاسيت باش يكون شي حاجه كتكمل حاجه، حيت ما غتاكليش غير لي زولياجين، غتعاودي تاخدي خبيز. بون خبيز الزراب خميره بلديه. كتصوبي الخميره بلديه؟ لا كتصوب واحد البنت كنتي ما عرفتش شكون طاقاها، دي ليست دو شي حاجه هي كتصوبو كتسافر. ميزون دي ليست دو بوسكوره مريم. كتصيفط ليا لي جينيال سي تري بيان سوبر. دونك ما نخافش عليك، الخبيزه ديالك غارونتي. دونك الخميره ناخذ خبيز، هي كدير الخبيزات الصغار، هذه الخبيزه كليها ترونكيل. اتاي الوغ السؤال ديالي اتاي بارابور اسكو لا ستيفيا كيسكو تو ان بونس؟ اختي moi je suis contre هذوك لي sans sucre. اوكي داكور، توجور سان سكر. اوكي شوفي دوزيه بتميره، دوزيه جي لابيتود غير دي فوا كنتشهى داك لو غو حلو كندير لا ستيفيا، مي سي تو مدي داريتي جو اريتي. واخا دونك جو بونس كو اون اون بيل اسيت دابا هنايا، عندنا اون بيل اسيت. الوغ عندك خبيزه ديالك، ان بو بلاطو د الفطور، عندك خبيزه ديالك، عندك لي فروي، عندك لي زولياجينو، وعندك يمكن لك ديري واحد زويته د العود حتى هي فوق ديك البويضه. امتي في لي كلكي كاع انا كندير لي غرين دو شيا فوق بحال الملحه والكمون. انا حيت ما كتعجبنيش داك لو غو فيسكو ديال الشيا، تناخذو تنبقى نشرب الماء في لا جورني، حيت الشيا الا خديتيها كتنشف لك لو كور الا ما شربتيش، حيت هي الا بوزوان دابسوربي دو لو. داكور دونك ومن بعد صافي جاريت دو مونجي، نبقى نشرب لي ليكيد، تيزان، كافي، شربي اللي بغيتي. كولي الا ما كليتيش لي فروي في الفطور كليهم في لا جورني قبل ال5، باسكو علاش؟ عندك الوقت فوقاش تحرقيهم. اما الا كليتي ال5 وهذا داك لو سكر غيعاود يولي لك
حيت le sucre se transforme en gras. Ce que تعرفيها. Le sucre. Même le fructose. N'importe quel sucre, tout ce qui est ose. حتى lactose, الحليب. ما كنشربوش. Je bois du lait végétal. Végétal, bravo. Sucre. صافي. Alors, deuxième repas. معاش لا كولي حتى 8 ولا 9 غير المهم ديري ليا 16 ساعه. داكور كلشي على ديك 16 ساعه. داكور avant 19h 20h. المهم خاصني نحترم 20h 30 ما كاينش المشكل. المهم سيبوزون حبستيك 8 اش غناكل حسبي ليا 16 ساعه غتبداي في 12 اكزاكتومون. واخا هذا دوزيام ريبا اش خاصو يكون فيه؟ هاد دوزيام غوبا انا اختي فيو كنفطر حيت يعجبني الفطور انت كيعجبك الفطور ما باغاش تسمحي في ما الفطور نسمحش فيه ما نسمحش انا زيدني عليك دونك لو دوزيام غوبا سي ستيل غدا انا باغ اكزومبل راجلي ما كيدخلش يتغدى والدراري كياكلوا في لاكونتين دونك كنتسناو كنجمعوا على الطبله في 7 كناكلوا بحال طيبتي غداتك بحال دابا اليوم تشهيت للقيم كليت الطاجين القيم ما كاينش مشكل جو مانج نورمال انا ما كاينش انا جو سوي كونتر لي ريجيم انا شو كونتر لي ريجيم جو بارل دو parce que les régimes c'est les yo-yo انت طلعتي انت هبطتي اما quand tu as un équilibre alimentaire il y a pas de problème d'accord tu fais du sport tu manges sainement شنو المشكل واخا دونك quand on parle d'un dernier repas on parle de طويجين شليده طاجين ماشي مشكل ياك bien sûr غادي تعاودي تاخدي لا salade de crudité غادي تزيدي فيها les tout ce qui est fermenté سميه دوك les micro-pousses germées المهم لا صالاد ديالك عاوتاني كامل وجيرمي وداكشي عالي فوالا دونك تو سكي جيرمي مزيان علاش حيت كنخدموا en même temps كناكلوا en même temps on nourrit notre microbiote le microbiote هما لي بكتيري الزوينين اللي عندنا كتنوغيهم بلو لوفان كتنوغيهم بلي تروك جيرمي المهم طلع باش تنوغيهم دونك الميكروبيوت كومون جيرمي باسكو كون جيتي اون ملي كنت باريس في ديك لا بيريود كنت كنشريهم كنلقاهم لي بوز جيرمي كنلقاهم واجدين الوغ انا دابا طاقيلك سي كناخذهم من واحد لاباج بون كيتصلوا بهم ولكن ما تصدعيش راسك سون اكسيلون عندها توت سورت دو ميكروبوس شوفي حتى في الطارتين ديالك في لا طارتين ولا كندير لا طارتين فيها عرفتي ماشي ils sont bons très bon ديال الفجل ديال الجلبانه ديال دابا نطاقيلك لاباج طاقالي عافاك جو بو كوموندي واخا اي دونك لا سالاد ديالي ندير فيها ولا ندير اون تارتين باغ اكزومبل ما غناكلش اون سالاد غادي ندير اون تارتين ديال الخبيز ونقدر ندير معها دو غواكامول في ميزون وندير فيها لي بوس الصومون لي بوس المهم كولي على راحتك نورمال داكوغ tu vas manger tôt et tu vas jeûner tu vas reposer donc ما كاينش مشكل repos digestif شربي الماء شربي لا تيزان ها انا دايره الجون انترميتون ها شتي انا اليوم حبست الماكله بكري حبست عيلي ا 18h ولا ميم افون دونك غدا علاش غنقول لك علاش حيت غدا غنخرج بكري دونك دوكو ما غنكونش في الدار في 12 الوحده اللي غناخذ راحتي اليوم حبست دونك انتي tu programmes ton jeûne intermittent comme tu veux. Ok, c'est excellent. Tu sais qu'on est à 2191. نقول لك علاش c'est excellent parce que quand je bloque les commentaires الناس كيخرجوا كيبقاو غير الناس الزوينين qui sont intéressés et généralement كيبقى داكشي قليل. Regarde maintenant j'ai arrêté j'ai bloqué مازال كيطلع et 2217 c'est excellent الحمدلله واخا داكور دابا راه سون train de monter grave. Elles sont en train de monter, alhamdoulilah, ça fait plaisir. Donc, Maria, j'ai très bien compris, toujours un fruit, j'ai hâte d'essayer le PP ou quoi, le PPA. Demain, le poivron, بحال دابا غدا الا كنتي غتجربي on parle de poivron. شوف انا نفسرك لا ديفيرونس ديال poivron rouge poivron vert. Poivron rouge حيت بقى وصل لواحد لا ماتوريتي باش وصل لديك لا كولور. Donc il est plus riche en vitamine C, d'accord? Et بحال دابا في لا بيريود اللي كيكون عندنا ديال لوطون كيطيح لنا شعرنا وكيتهرسوا لنا ضفارنا وداكشي tu privilégies le poivron vert. حيت le poivron vert il est riche en sélénium. Le sélénium c'est un oligo-élément qui lutte contre la chute et contre الضفار وداكشي. Donc poivron vert في l'automne. je veux. Quand tu veux انا غير تنقول لك باش tu distingues اش كيتصاوب بوغون فيغ اش ندير معاه بحال بيبي حتى هو ماشي مشكل tu peux mélanger tous tes légumes sans problème ما تبقايش tu n'hésites pas tant qu'ils sont de saison مشيتي للمارشي
ولقيتي لو لقيتهم ليفي محطوطين هزيهم. دونك واحد السؤال تخلطي. فازي ديما. اللفت كديروا به شي حاجه ولا والو؟ وي لو نافي، عرفتي لو نافي لمن لصحاب الالكول ولا سيجاريت بور لا ديتوكس. اش كتقولي؟ كي كديروا اللفت والله. ماش كتخلطوه؟ La détox contre la cigarette et les alcools. ايوا faut savoir. une gueule de bois pour une Il gueule faut- de bois le navet est excellent. اجي نقول لك واحد الحاجه. لا اجي نقول لك واحد الحاجه. دابا شي واحد وليد ولا بنيته ملي كانوا صغار ما قالوش تصوبي السيرو ديال اللفت كونتر لا تو. فايت سمعتها ما عمرها ما دخلت لي راسي. كديري اللفت وكديري عليه سنيده وكتخليه يطلق لو سيرو ديالو في الصباح. كتعطي داك المعلقه ديال اللفت تقلب طلا لاطو. دونك لو جو دو نافي هذاك الهاي ليفل ملي غتولفي ليا على لي جو غدوزي لهذا الشيء. غدوزي للفجل، غدوزي للبصله، غدوزي المهم من بعد. هذا سا نوتر لايف. لا ماشي من بعد دابا. لا دابا بلاتي النافي معايا بلاتي بوافغون فيغ كيف قلنا صافي فهمت. النافي معاش كيتخلط كي كديروا ليه ماش كتخلطي النافي. ديري ليه الويمينه، ديري ليه المعدنوس، ديري ليه سكو تشوفي، ديري ليه شي حاجه كيفا لا دوسير، شي حاجه سكري الليمون ولا المندارين ولا تقدري تهرسيه بالاناناس. نسيت الاناناس تا هو زوين ريش. كان ديوريتيك الاناناس. الاناناس شوف الاناناس عرفتي ديريه مع سيترون نص اناناس ربع أه؟ اناناس نص اناناس ربع شوف اناناس. على حسب يا الاناناس اللي كيكون زوين وكيكون مخشب. الا كان فيه الماء، الا كان مخشب راك عارف. يا سيغتان فخوي يا سيغتان فخوي اللي ما كيداروش. الفريز، الكيوي، المونغ. اولي غلطت في الغلط درت الفريز. الفريز ما كاين ما نديروش. الفريز لا، المونغ لا، الباباي لا. هذاك شي كوليه خشيه في وجهك ما تشربيهش. فرامبواز حتى ولا شكون؟ فرامبواز. داكشي لالا، داكشي لالا حطيه ليا فوق الكوف وحطيه ليا فوق البانكيك. اوكي كندير ماريا داك لو بانكيك ا باز دو بانان فلوكون دافوان لي فيجيتال. كيسكو تو مي لو كونساي؟ سي بيان. وي سي تري سي سوبر. انا هاد الايامات غندير اون روسيت ديال سميتها جربتها ديال لي غوفر. تصوب لي غوفر الدراري عاديين واللي تعجبني ناكلهم وفيهم لا فارين بلونش. دونك جو مي سوي دي غنصوبهم فلوكون دافوان وبنانا مور. داكور. اختي داك السيرو داك البصله كدير شنو هو البصله؟ قلتي البصله حتى هو كدوزوه في شوفي البصله راه سان انتيبيوتيك. كتعصري غير شويه البصله. داكشي بغيت نعرف شحال ربيع البصله. شويه البصله راه مجهده. حيت شوفي البصله فيها واحد الكبريت تا هو ما مزيانش. دونك ان بو دونيون طريف صغيور باش نبداو ياك. وماش كيتخلط هاد دابا ما ديريش حتى تولفي ليا الليش. ما ديريش ليا البصله دابا. نهضروا عليه في لايف واحد اخر. دابا كومون تو تو سون؟ ما داروش انا ضربت عليه زعما سا سي بيان باسي. سا سباس بيان دابا ملي بديتي لي جو. Ça t'a pas fait des réactions inhabituelles? Rien du tout. Au contraire, je suis en train de découvrir un nouveau mode de vie. Le jeûne intermittent, moi je commence le jeûne intermittent à partir de 2. D'abord, c'est 16 ساعة, donc ça va être parfait. Tu sais ce que j'ai fait? On dit de la poudre végane, des protéines pour les sportifs, parce que je dois récupérer du muscle aussi. Un truc très très intéressant. Sans gluten, sans soja, sans c'est juste des protéines. معاك انا جاي عندي ديك البساله شوفي راقصه مولفه كناكل حتى 12 الليل وحتى الصباح حتى كنسالي الخدمه كناكل. مون كور سي ابيتوي زعما بوندو بلوزيور زاني انني كناكل بالليل حتى كنسالي. جو سوي ان تران دو ريابروندر اريتي هاد البساله هادي. دونك قبيله اون ما كونسيي واحد نوتريسيونيست اوسي فهادشي ديال تو سكي سبورتيف. هذاك كويس ديال البروتيين كتشد عليك على الكرش وكتخدم لك لو سوار ساتيتي سونتيمون دو ساتيتي. دونك دابا انا غادي نحسب خديتها 21h. لا جي في مون سبور ساليتو مع 10 وخديت هذاك الكويس ديال لا بودر مع 9 لا مع 10 ودرت لو لايف مع 10:30. دونك انا غادي نحسب 16 ساعه دو جون. دابا انا جو كومونس ا بارتير دو سو سوار ونبقى نشرب الماء مع راساتي. واحد السؤال شوفي غدا الا بغيتي تبداي ا بارتير دو 12h tu peux. جربي راسك. شوف il faut écouter son corps. On n'est pas dans زعما الواحد il faut pas être rigide avec soi-même.
الواحد دونك entre 12 ساعه الى 16 ساعه نبداو pour les débutants بدا 12 شويه 14 شويه هذا على ما تمشي tu t'adaptes ton mode de vie aussi parce que الواحد انا كيف كنقول لهم chacun il fait ce qu'il arrange selon sa journée et ses besoins. ولكن كاينين دي ديريكتيف اللي خاصنا نشدوهم كيف قلتي ما بين واحد النظام 12 14 16 دو جون واخا هاد لو جو هذا مثلا دونك كيتشرب غير في الصباح سالينا نو الوغ انايا باش ما نكثرش الوغ جو تيكسبليك شوفي اون 2214 ساعه بغينا نتستافد قول alors je t'explique normalement il y a des gens qui n'arrivent pas à parce qu'il faut savoir que le jour ce qui توجدي ليه الناس اللي مزروبين باغيين يخرجوا لخدمتهم في الصباح وباغيين يديروا لو جون انترميتون ماشي كلشي كاين في 12 في دارو دونك هاد الناس كنقول لهم غتوجدوا داكشي ديالكم في الليل غتغسلوه بعدا دوتو المانيير الخضره دابا ملي ولات دارت فينا كوفيد دار فينا خير ولينا كنشريو الخضره كنغسلوها دونك هي واجده فو صاب الكونكومبر نسيت لك الكونكومبر ما دويتلكش عليه الكونكومبر وانا جلادور نزيدو الكونكومبر سي لو ليغوم نيميرو 1 اون ايتي باسكو هو لو ليغوم لو بلو ريش اون او سي ان هيدراتون تي كديري سبور وهذا دونك الكونكومبر دونك نزيدو دونك نديرو بارتو ما نخافش منه كاع ما تخافيش ليتي كامل الكونكومبر يدوا تاكومباني داكور ندير ان كونكومبر وحده ماشي مشكل انا خيارات نقسمها انا وراجلي حيت انا دابا عندي دو جو عندي لو جو ديالي انا وراجلي ولو جو ديال الدراري دونك دوكو بحال قلتي عندي القياس ديال مي الا كانت خياره صغيره ديريها كامله الا كانت كبيره ديري نص يلا داكور لو كونكومبر ما نساوش واخا دونك قلنا بالنسبه للناس هما يوجدوا الخضره مقطعه مغسوله نقيه راها مغسوله ما يقطعوهاش دو بريفيرونس انا جو بريفير الحاجه تبقى فريش حيت شنو هي راه ليكستراكتور كتخشيو فيه داكشي بقشرته راه الكونكومبر بقشرته خضره كتحيديش قشره mais bien sûr tout est dans la peau d'accord الكونكومبر يتغسل هذيك 10 مينوت بالملحه اون فوا اون اريت الغسيل نشلو ونديرو ديرو الكرونومتر ديال 10 مينوت ديال الدقات ديال الطرومباج حيت ابري 10 مينوت كيعاود يولي اتيغي داك الملحه كتعاود تاتيغي داك المبيدات داك لي بيستيسيد جي كومبري 10 مينوت بالضبط دو طرومباج صافي هاي كتبت 10 مينوت بالضبط الوغ شنو كنت تنقول فوالا بور لو جو الناس اللي كيخرجوا في الصباح كيعصروا داك العصير ديالهم كيديروا الحامض بوغ لوكسيداسيون ديجا لو جو افيك ليكسترا بعدا كنأكد راه ملي كنهضروا على لو جو ديال هادشي كامل اللي كنقولوا الاستفاده خصنا ان اكستراكتور دو جو افخوا ما تقولوا لي لا البلاندور لا سونتريفوجوز غنقول لكم علاش ايماجيني فو هاد لو بلاطو اللي كنقول من قبيله غيتطحن فيه لي بلانت فيرت وفيه لي ليغوم وفيه لي فروي ايماجيني لو في ان بلاندور ايماجيني غيكون hyper lourd impossible de le boire il va être désagréable et c'est pas possible عرفتي شنو غيدير لكم بلي فيبر غيولي كرشكم بحال هكا بلي فيبر وخصكم ان effort digestif monstre parce qu'il faut savoir que les fibres راه ماشي c'est pas que bénéfique mais كتطلب واحد الطاقه من لو كور باش يتهضموا incroyable دونك خصكم تفهموا بان لي جو د ليغوم علاش كنستافدوا منهم حيت الطاقه اللي فعوت ما كتستهلك في الهضم كتستهلك في لا ديتوكس في ليليميناسيون باش تفهموا لا نوسيون بريوريتير هي ليليميناسيون داكوغ دونك باش نتفاهموا العصير اون فوا كتعصروه كديروا شويه ليكستراكتور ما كتوقعش لوكسيداسيون مي دو بريفيرونس كيدار الحامض حيت اودولا دون سيغتان اور كيطلع شويه الفوق وكيهبط لتحت اما الا درتوه في سونتريفيوجوز داكشي سي بلا سبونطاني كيبان لك داكشي تعزل ليكستراكتور كدوري ويعاود يتخلط سورتو الا كان داكشي فيه الكلوروفيل تو سكي داك الرجله فيها داكشي بحال عرفتي داك لي فيبر وداكشي غير يخلطيهم ما يجيكش داكشي معسول يفو جوست بيان ميلونجي ميتر جو سيترون معاهم نقول لك سي نورمال داك الحتات اللي كنلقاه لتحت كنلقى بحال الحتات بحال خلطي دونك الناس يديروا العصير ديالهم ويزيدوا الحامض ويديو معاهم لو جو ديالهم مي باغ كونطخ لي جون كي سو فون ليفري دي جو 3 ايام و 4 ايام c'est du pur marketing et commercial. Un jus se boit instantanément pour profiter du bienfait. Parce que à la base, on a les antioxydants. À la base, il y a des vitamines qui sont thermosensibles, qui sont donc finalement l'objectif. Ma prêche. فهمتي انا شحال واحد كيقول لي هذا كنقول لهم لو جو سو بوا انستانتانيمون دونك الناس اللي كيمشيو لخداميهم يديروا الحامض ويديو معاهم لو تروك كيتسد لو موغ ويشربوا يوصل الوقيته ديالهم يفرقوا الصيام هادي لو الناس اللي امبوسيبل كتجيهم صعيبه يطحنوا ويحلوا لا ماشين كيخرجوا مقدوفين لو جو دو سوار نو دوا با سو راتي
Parce que le Donc, soir, on les récupère le capital minéral de la journée. On dort bien, on récupère. نعم اختي نعم تفضلي. ياك حنا فطر شربنا في الصباح وغنعاود نصوب واحد اخر الليل ولا الوغ نقسمهم على جوج. الوغ تقدري تاكلي في السبعه وتشربي العصير ديالك في التسعود، ما كاينش مشكل وتنسي. دونك نقدر نقسم لو جو ديالي ما بين الصباح والليل. وتقدري تاخدي لو جو ديالك مع 6:30 وتاكلي مع 7. دونك هذيك نص لا ما تقسميش لو جو كل بريز سي 500 مليلتر. شاك بريز. وانت كتنصحي ب 1 à 2 prises par jour, c'est ça? كاين jusqu'à 3 prises par jour, mais les gens ils sont à un repas. هادي l'objectif c'est de réduire le nombre de repas. دابا منين نولي à un repas par jour ندير 2 جو في النهار. Mais je pense que vu ton activité et ton énergie. شكرا على هذا التفهم ديالك. بالنسبه للناس اللي باغيين يضعفوا ولا اللي ماشي باغيين يضعفوا باغيين يخدموا مزيان على لو كور ديالهم يقدروا يبقاو ان repas par jour ولكن يديروا 2 جو في النهار. Jusqu'à 3 jus. Un jus avant chaque repas. Donc في الفطور غياخذوا لو جو غيسقلوا داكوغ مع 12 غياخذوا لو جو وغيعاودوا ياخذوا ان اوتر جو مثلا مع 4 داكوغ وغيعاودوا ياخذوا ان اوتر جو وغياكلوا ديرني روبا هو لو دين. Oui. Ou le corps ماشي مجهد عليه هاد قوة les minéraux, c'est pas beaucoup? Pas du tout. On a toujours besoin. On est en carence. On est en carence. Alors حاجة وحدة أخرى بغيت نقولها لك. S'il vous plaît, les gens ماشي يقبطوا يفرستر leur corps. هادشي اللي كنقولوا راه ça se travaille بشوية بشوية. Le corps ديالنا c'est une machine qu'on doit roder. Donc ماشي غنجيو غنديرو un repas par jour. طاف. Il faut pas le frustrer. لا غير 3-4 jours. ماشي 3-4 jours. C'est sur le temps. On arrive. Donc c'est niveau 1, niveau 2, niveau. لا قلت لي غادي يزير راسو بزاف يقدر يحبس مورا 3 4 ايام. Exactement. حنا l'objectif ديالنا انا راه صافي depuis 2015. Depuis 2015, je fais le jeûne intermittent et les jeux de légumes. D'accord. Ça fait 6 ans. Ok. D'accord. Alors نزيدكم حاجة أخرى. Les gens. زيديني عارف. اللي بغاو يسافروا يمشيو ان فاكونس ما يتخلعوش من واحد القضيه الا ولفوا لي جو د ليغوم حيت وقعت ليا وتخلعت انا لو كور ديالي تالمون ولف هاد لو مود دو في كو ملي كنمشيو ما كنشربش لو جو كتوقع لي اون كونستيباسيون وكيوقعوا لي ان بالونمون. ايوا شنو الحل؟ ما كنبقاش نقدر نتحنى حتى باش نسد سيوري بقوه اللي كيجيو لي بالوني باسكو علاش مون ميتابوليزم صافي ولا بحال هذاك الشيء اوتوماتيك. دونك ما تخلعوش. خذوا دي شوز افيك دي فيبر دو كرو باش كتاكتيفيو الميتابوليزم. واخا سؤال وعلاش ما زعما اكتيفي لي كومونتير وعلاش ما نديروش معنا لا ماشين ديالنا مثلا؟ الا مشيتي بيان سور ولكن دي فوا باغ اكزومبل سي كومبليكي غتمشي 3 ايام للوتيل tu as envie de te reposer tu sais même les coupures ça fait du bien d'arrêter les routines. واخا وما نديش معايا مثلا انا غدا 3 ايام ما نديش معايا العصير ديال الغد ليه مثلا؟ نو جامي. داكوغ. ممنوع. ديال الماكله داكوغ ممنوع. اوكي داكوغ. دونك سوا ندي معايا ماكينتي وخضرتي والملحه وباني وموس. اسكو تو سي جو فوزي سا ملي كانت عندي بنتي؟ لا شوف انا ما نكذبش عليك. ديجا بعدا ملي كتسافري في لي زوتيل كاينين تتلقاي لو جو فير سيلري كتلقاي كيكونوا دايرين لي جو كيكونوا دايرين باغ اكزومبل ان جو د كاروت ديما كاين في لي بوفي كنلقاو هادشي سيلري ديما كتلقاي سيلري كيوي كتلقاي. دونك ما تخافيش والواحد عاوتاني كيرتاح بسيكولوجيكمون كيريح لو كور ما كيبقاش غادي بواحد هذا ما كيحبس لو جون انترميتون. شوف الحياه الواحد انا كنهضر لكم على لو كوتيديان دوا ايتر سان. Après se faire un week-end se faire plaisir manger des bêtises ما كاينش مشكل. D'accord. Alors les gens stressent encore. D'accord. Marie, si tu permets, les gens nous demandent quel genre d'extracteur. On ne fait pas la publicité pour les extracteurs parce qu'il y a beaucoup de gens qui nous suivent. C'est un autre business. Donc, الناس يمشيو للمحلات ديال l'électroménager ويسولوا على les extracteurs على قد تجيبهم كل واحد comment il peut faire. Et on parle d'extracteur, on ne parle pas de centrifugeuse. La centrifugeuse ماشي هي l'extracteur. ياك؟
اكزاكتومون. انا دوما ماتان ان شاء الله غنديروا عندي واحد لي بوست قدام غنعاود نبوستيهم هاد الناس اللي كاينين في لو لايف تاغيني عافاك تو مو تاغ فوالا بيان سور. الله يخليك. انا بلاتي ما تقطعيش عافاك نحط لاباج ديالك باش الناس يدخلوا لعندك باش يستافدوا لان هاد لو لايف بالنسبه لي انا ماريا سي ان بوان ولا ان تيري ماريا لازراك ان تيري ان تيري د لوي تاعك اه Je ne te remercierai jamais assez. Je pense que parmi les meilleures choses les dates في حياتي هو هاد اللايف. Happy birthday ميرسي لولا ميرسي حبيبتي شتي الله الا لقينا مع محسننا والله الا ميني مسكينه حبيبه هابي عطوني كوبا نحل غير الباب باش الا بغا ما تقطعيش سيري اختي شو سبحان الله العظيم كتب لي ايوا ان شاء الله سنه تكون حلوه زي ميرسي بوكو ميرسي تو الموند وشكرا بزاف. انا بعدا tu m'as beaucoup aidé. Avec plaisir. الله يخليكم الناس اللي الله دخلوا انا غادي نسجل لكم لو لايف وغادي تلقاوه بيان سور عندي اون بوست. دخلوا عند ماريا الزرقانات طاقيتها. ماريا شكرا بزاف الله يحفظك. avec plaisir وميرسي بوكو. كنت باغيه نقول شي حاجه اسمح لي قبل لو لايف قبل نوض. مرحبا. اون انفورماسيون ما بقيتش عاقله فين بقينا قلتي على لي زيكستراكتور قلنا على لي زيكستراكتور. انا نصيحه غنصحهم هو الواحد الى عنده الاستطاعه والامكانيات باش ينفيستي دون اون بون ماشين سا نسيغ ريان داشتي اون ماشين شاك 3 ولا 6 موا باسكو بزاف الناس متبعيني وكيصيفطوا لي لا ماشين كاسي اون بلان كاس. حاولوا تلقاو كيلكان كي فا فوندر اون ماشين مي كي ان سيرفيس ابري فونت باسكو شحال من حاجه كتحفى. باسكو انا j'ai de l'expérience depuis 2015 نقدر نقول لكم انني شحال من بياسه بدلتها elle s'use. Donc الا ما كاينش un service après vente ça serait dommage d'investir une belle machine chère et de ne pas avoir la pièce de rechange parce qu'il y a une pièce كنشريها هذه ب 150 درهم هذه ب 200 درهم ماشي بحال بدلت لاباري. et les gens اللي ما يمكنلهمش يشريو اون ماشين ا بلوس دو 5000 درهم يبداو بلا ماشين ب 1500. كاينين دي ماشين يبداو بهم ويقطعوا كلشي صغيور ويتكيسوا على ماشين يستعملوها هما يغسلوها هما باش تبقى ليهم ويزيساي les tout le monde vont à crédit. Ils essayent d'investir une bonne machine qui va durer dans le temps. انا قلت لكم mon appareil je l'ai amorti depuis 6 ans الحمد لله راه باقي تيضرب معايا مي ملي كيحفاو لي بياس كنبدلهم. دونك هذا هو لا توجور الناس اللي غادي يبغيو غدا يمشيو يقلبوا في هذا الموضوع يشريو وعرفوا بان خاصكم ان سيرفيس ابري فونت. يعني الا تهرست شي بياسه ولا حفا لكم هذاك الدواز وداك الشيء يلقاو باش يبدلوا. ما يشروش من عند ان امبورطاتور اللي كيبيع ومن بعد ما غيلقاوش من بعد. داكور اسكو لو واحد السيده قالت لك اسكو لو بوريفيي فيت ا باز دو كونكومبر سيترون peuvent être prises pendant la période du jeûne. De préférence que de l'eau s'il vous plaît parce qu'il y a des molécules et شوف راه كاينين بزاف الحوايج شيميك كي سو باس لي حنا بالنسبه لينا عاديين مي الصيام خليه الصيام. انا باغ اكزومبل ما كناخذ حتى حاجه ني او ني ريان دو تو ما كنديرش لو جون هيدريك مي خذوا الماء وخذوا لي تيزان خذوا اتاي والناس اللي مبليين بالقهوه واخا سي با تري كونسيي مي vous pouvez prendre votre café الا كانت تتوقع لكم لا ميغرين ولا هذا مي الا قدرتوا تتفاداو هادشي كامل سا سغي ليديال مي بشويه واحد السؤال سامبا كاسكون في بدوك لي فيبر اللي كيبقاو انا كنعطيهم القنيه ديالي انا كنعطيهم كنديرهم في التراب سي كومبوست الوغ التراب كلكم يمكن لك تكون عندك الفران سخون وتدخلي باغ اكزومبل وديري ان كيك كاروت يا طلع ما يدار ولا هاي والله الا بصح حتى تيبسيهم وتستعمليهم كوم ان كيك سالي اون كيس سالي عطا الله ما يدار بهذوك لي ليغوم اللي دوك لي انا جينيرالمون كنعطيهم للتراب وملي كنكون غندير شي حاجه كنستعملهم. صديقتي
اي والدلاح اش غنديرو فيه في الفيلم ناكلو التلاح ما دويناش على التلاح. الوغ التلاح انا سي لو شريتها fruit لو fruit لو بلو ريش اون او. فيه ايوا فيه اكثر من 90% ديال الماء. ونعنو كي غنديرو ليه غتشربيه حبيبتي عصير سي بون سي بينيفيك. نطحنو نقدر ندير غتبر عليا غتبر لا وديجا يا لاله الحلاوه علاش بغيتي الفخاز. مي واش غندير مع كاينه غندير مع كيخلطوا مع الماء ديال البحر سانيني رجيزه. Tu sais que j'ai une copine en Espagne كتشري الماء البحر بوديزه وكتشربو. وي ما شري وي ايوا كي دايره هاد القضيه كي دايره مع الدلاح تستافدي. كاينه ما تبغيش نهضر لكم داكشي سيونتيفيك. كاينه رياكسيون شيميك واعره بين الماء البحر ولكن منين غادي نشري ماء البحر اللي كيتشرب كيتباع في المغازان بيو بحال داكشي لافي شير وداكشي. كاين اللي كيعمروا من البحر في خبارك ويلي وحق الله العظيم. الى انا شفتهم بون انا جي با اوزي لو فير باسكو جو مو دي كو يا دي ميتaux lourds dans la mer tu vois. مي ابخي شوفي شربي الدلاح وخليني نسول لك على هاد القضيه الماء البحر. واخا قولي لي وي. سولي لي لا سا مانتيريس بوكو. دونك الدلاح شنو غنطحنو في الطحانه العاديه وصافي ونشربو وطحنيه بزريعتو بهذاك وخلي شوفي خلي عافاك ماشي بالقشره الغليظه ولكن خلي داك القشره اللي تتكون بيضه اللي كيقول لك حيدها غضرك خليها في العصير. واخا دونك نطحنو وشنو ما نزيد معاه والو وندوزو في الصفايه ولا نخليه بحال لا لا غير شربيه. ديجا نتيا دابا في ليكستراكتور ديالك عندك دو فيلتر واحد غليظ واحد رقيق. خلي هذاك اللي فيه شويه لي فيب خليهم ما تاخديش هذاك اللي تيصفي في نوبه. اختي حدا لا ناكلو اختي نعقل عليه نبقى بالموس يلاه هاك بالك بالموس ننطب نص وما تاكليش مع الطلاره سي تري ريش اون سكر اوسي. جي كومبري انا صافي جي تري بيان كومبري الفيلم ديال ما نتعطلش في مي سي التلاح ياكليه سي تري بينيفيك سي هيدراتون بحال الخيار. ما نخاف منه والو مثلا الا 4 د العشيه الا كليتو ولا هادي ما نخاف منه والو ولا فطور ولا ياك انت غتحرقي راه كتنعسيش بكري و تو ديبونس وتديري الرياضه بحال ما درتي الرياضه مع 10. شتي نتيا اللي تديري الرياضه مع 10 كولي لي فروي مع 6 ما عنديش مشكل. مزيان تري جا كومبري لو بلوز امبورطون يكون عندك الوقت فاش تحرقي. انت عندك لارج جي كومبري. الحبق حتى هو نزيدو حتى هو مزيان ولد العائله. الحبق لا في البيبيا لا خديتيه في الليل غتنعسي كوم ان بيبي. بيبيا سي تري بينيفيك بور لو سيستيم نيرفو البازيليك. فينا بلاتي بيبيا ها هو ويلي ها هو بيبيا بلوس بازيليك. شحال ندير وريقات وحتى داك العويدات ما كاينش مشكل. بالنسبه للسيلغي الكرافس والربيع الوغ السيلغي المعدنوس doit faire partie de tous tes jus, d'accord. J'ai compris. C'est le fruit la plante la plus riche en vitamine C. C'est le choukail تا هو بون. انا ما كنديرش بزاف داكشي اللي ماشي ديالنا كنديرها في المغربي. Alors, le céleri contre la fatigue et pour les sportifs. Vraiment, ديريه كل نهار. D'accord, نديرو 2 fois par semaine مزيان. Même 4 fois, ما كاينش مشكل. D'accord. D'accord. Contre la fatigue, pour les sportifs, vraiment céleri زوين. شنو آخر القزبور؟ Les gens qui ont des problèmes hormonaux, les gens qui veulent faire la détox des métaux lourds. غير القزبور ما تكثريش منه. Une petite quantité. La coriandre. انا هادشي ندير الجرده في راسك دايره هادشي. انا دابا جو سوي شي لي بو بارون كنخرج كنتغدى في الجرده وكندخل. انا ما صدقش لراجلي الا با لا مان فيرت. عذرنا وعاودنا ما صدقليش. اجي نقول لك واحد السيده قالت لك اسكو تو بو ديباني افيك ان ميكسور لو طون دانفستير. Non ma chère, je préfère que tu manges une salade crue, que tu manges tes fruits, que tu profites des fibres et que tu fasses pas un truc. غنقول لكم علاش غنفسر لكم. انا غدا غندير في لاستوري سونتريفوجوز اكستراكتور غنفسر لكم وغندير لكم في لاستوري بلاندر اكستراكتور باش تفهموا اباري كونتر اباري داكوغ. وغنفسر لكم دابا واحد الحاجه لا نوسيون علاش ليكستراكسيون افخوا. خصكم تعرفوا بان تنبغينا نشربوا واحد العصير فيه ماده حيه اللي هي الانزيمات موجوده غير في لو كرو ما كناخذوها حتى شي حاجه. الانزيمات ومهمه سي فريمون الا ما خديناش الانزيمات راه بزاف لي رياكسيون في لو كور ما يوقعوش.
داكور. داكور. دونك هاد الانزيمات وهاد الفيتامينات وهاد الاملاح المعدنيه وهاد لي زونتي اوكسيدون مضادات الاكسده، الا ما خديت الا درتيهم في شي ماشين من غير ليكستراكتور، هو الماكينه الوحيده اللي كتحافظ لينا عليها. علاش؟ حيت الدوران، عدد الدوران في الدقيقه بطيء ما كيتعداش. ليكستراكتور اللي تبغيو تشري ما خصوش يتعدى 60 دوره في الدقيقه. فيت اتونسيون à la fraîcheur des aliments, à l'extracteur et au tour minute. Le choix de l'extracteur. فهمنا؟ واحد السيده قالت لهم ميكسور اي باسوار سا مارش جو بونس. سا نو مارش با. السيده كتشرح لكم بان انا نفسر لكم علاش سا مارش با. الا لو ليغوم اون كونتاكت افيك شي حاجه كتسخن، راه قتلتيو الماده الحيه بحال كليتو طايب. هي باش نفهموا هما غادي يقولوا لك علاش الميكسور بلاتي، غايقول لك الميكسور ما كيسخنش. ويلي الميكسور اصاحبتي الدوران ديالو كيسخن، كيدور بالزربه. ديك لا روتاسيون ديك السخونيه كتقسلنا. راه قلنا حنا بغينا دي فيتامين تيرموسونسيبل نستافدوا منهم، بغينا الانزيمات يبقاو حيه. تو سكي دوران ولا طومبيراتور كيقتلنا هادشي. يعني الا طيبتو لو كرو طاب في البوطه مات، ولا دار في شي حاجه سخنات مات. لا سول ماشين qui nous préserve ce vivant, c'est un extracteur de jus à froid. À froid راه سميتو à froid. دوران بالبارد. يعني داك لا روح داكور. Il y a des gens qui disent على لو تhermomix فيه واحد لوبسيون بحال هكا. انا عندي تhermomix، ما كايناش هاد الهضره هادي. داكور اوكي. حيت اي التhermomix راه كيسخن. راه دايوغ الا شفتيه ملي كيدور راه كتخرج واحد السخونيه. الا درتي يديك غتحسي بالسخونيه بداك الدورات ديال التhermomix. Ok. On n'a pas besoin de fibres, on a besoin que les fibres soient retirées. علاش؟ عندنا الغرض بان نقصوا شي حاجه سميتها الهضم، باش الطاقه كتستعمل في لا ديتوكس، في ليليميناسيون. الطاقه اللي كنستعملوا 3 السوايع والجسم كيستعملها في الهضم، كيمشي كيستعملها في الميناج. باش نكونوا فاهمين لا نوسيون. هاد لا نوسيون تري امبورطونط. عندنا دو نوسيون امبورطونط، لا نوسيون دو كابيتال مينيرال et la notion de la digestion sans fibres. Quand on mange des fibres. خديتي خبيزه كومبليت غتاخدي لي فيبر، مضغتي الخضره طايبه ولا خضره فيها لي فيبر. Faites attention à votre assiette. On a besoin de fibres. Donc ملي تاكلوا essayez de faire une assiette où il y a des fibres. داكور. فراسك بقى لينا واحد السؤال قلنا على داك ديال البصح نهضروا عليه في ان اوتر لايف. جو بونس كون دوفري فير ان اوتر لايف ديسي اون سيمين باسكو جو تروف كو الناس تجاوبوا مزيان مع هذا الموضوع. ماريا جو تو ريميرسي دو فون دو كور. شكرا. Avec plaisir. Ça me fait plaisir de fêter mon anniversaire avec ta communauté et de parler d'un sujet qui me passionne. D'ailleurs, j'ai carrément زعما démarré les études pour te dire زعما malgré كل واحد كبر وخدام ودار sa carrière وهذا، ولكن malgré ça الواحد quand il est passionné il n'est jamais trop tard. تبارك الله عليك. شحال بقى لك وتسالي؟ داي معايا هادشي طويل. باقي شي شويه. J'ai le droit de passer mon examen d'ici ماشي هاد جوان الجاي ماكسيموم avec les stages en France وداكشي كله. ان شاء الله. الله يسهل عليك. جو تو سوتيان. ميرسي بوكو. ميرسي. غادي نخلي لكم لو لايف مسجل في لاباج ديالي. هيا قلت لكم ماريا الزرق. تفرجوا في لو لايف من الاول حتى التالي لانه فريمون تري امبورطون. لوف يو. السلام عليكم. Merci tout le monde. Bisous. سنة سعيدة. سعيدة. تصبحوا على خير. باي باي.